Voilà. Comme définition, les épithéliums simples, ce sont des tissus, des épithéliums fragiles, peu protecteurs et ne sont rencontrant que dans les zones du corps peu exposées aux agressions. C'est-à-dire quoi? هنا هاد لي ابيثيليوم سامبل تكون الحمايه نتاعهم قليله بو بروتيكتور سما ما يكونوش الحمايه تكون عاليه اي يكونوا في لي زون دو كور اللي يكونوا بو اكسبوزي او اغريسيون سما اقل مناطق في الجسم اللي تكون معرضه للاغريسيون للاجسام يعني تكون غريبه يكون عندها هاد لي تيسو سامبل فهمتوني كيما واش كيما لي كافيتي دي زورغان انترن سما عندنا في لي زورغان عندنا في لي زورغان انترن عندنا دي كافيتي يكون متوضع عليهم هذاك ليبيثيليوم سامبل فهمتوني سما اللي يكون اقل هاد ليبيثيليوم سامبل وين تكون الخطوره اقل وين يكون موجود وين تكون الخطوره عاليه ما يكونش موجود اوكي هنا لا فونكسيون تاع هاد لو تيسو سامبل هي ils sont spécialisés dans l'absorption et le filtration الدور تاع ليبيثيليوم سامبل هو الامتصاص والفلتراسيون ترشيح ولا الفلتره عندنا لي زيبيثيليوم ستراتيفي حنا نخليكم تكتبوا ولا تبوزيو لا فيديو sont constitués de plusieurs couches des cellules épithéliales. L'épithélium stratifié, la sémina stratifiée, la fait plusieurs couches des cellules épithéliales. Si ما عندوش cellule وحده ولا deux cellules, عنده بزاف couches, عنده طبقة تاع les cellules, après طبقة سما يكونوا طبقات فوق بعضها. Après, on a plusieurs couches cellulaires, donc résistance importante. هنا المقاومة تاعو تكون مهمة, parfois renforcée par la protection d'une protéine kératinée. هنا تكون الحماية نتاعو في la protéine kératine, ok? هذا هو l'épithélium stratifié. Après, عندنا les épithéliums glandulaires ou bien glandes. عندنا trois types. عندنا les glandes endocrines, عندنا les glandes exocrines, وعندنا les glandes amphibiens اللي يكونوا ميكست ما بين l'endocrine و l'exocrine. اوكي نشوفوا اول وحده فوالا نشوفوا اول وحده اللي هي les glandes endocrines اللي هما اندو هذه لا سيغنيفيكاسيون تاع هاد الاندوكرين اندوكرين c'est-à-dire vers l'intérieur و كرينو هي لا سيكريسيون تكون vers l'intérieur اسمها لا سيكريسيون هي كرينو لا سيكريسيون se fait à l'intérieur اسمها هذاك الافراز يكون في الداخل نتاع لا غلاند اوكي les cellules endocrines pouvant s'organiser structure variées اسمها في دي structures variées هنا عندنا هاد الخلايا الصماء تتنظم لنا هياكل مختلفة نشوفوا واش هذه الهياكل المختلفة اللي تنظمها لنا هاد لي سيلول اندوكرين عندنا لي glandes bien différenciées sans canal intérieur كيما ليبوفيز هنا واش معناتها عندنا غدد متميزة من دون قنوات إفرازية كالغدد النخامية اوكي عندنا اماس ايزولي هنا قبل نقول لكم لاماس واش هي هنا كي عندنا مجموعه من لي سيلول ولا مجموعه من الانسجه نسموها ماس اوكي هنا اماس ايزولي دون اون ولا دون ان تيسو دون ان تيسو هنا لي لو دو لانجرهانس هنا عندنا جزر لانجرهانس اللي كاينه في البنكرياس وعندنا لي سيلول دو لينغ هادو اللي يكونوا في لو تيستيكول يكونوا في الخصيه ابري عندنا لو فوليكول ولا لي فوليكول هما البصيلات يكون عندهم ان ستركتور سفيريك يكون عندهم بنيه ولا شكل كروي كيما عندنا لوفير كيما المبيض كيما عندنا لا تيغويد اللي هو الغده الدرقيه اوكي ابري نشوفوا لي غلاند اكزوكرين هي كيف عندنا ليكزو هو هذيك لا سيكريسيون تكون فيغ ليكستيريور والكرينو هي لا سيكريسيون هنا لا سيكريسيون se fait à l'extérieur du corps ou dans la lumière d'une cavité de l'organisme هنا واش معناتها
هنا هاد لا سيكريسيون اللي تكون كاينه في لي غلاند اوكزوكرين يا اما تكون في الخارج تاع لو كور تاعنا يا اما تكون في لا كافيتي تاع لورغانيزم تما تكون في الجدار نتاع لورغانيزم. ابري هنا عندنا اون غلاند اوكزوكرين déverse par l'intermédiaire d'une ou d'un canal intérieur. Ces sécrétions عندنا les sécrétions اللي ديرهم هاد les glandes exocrines كيما تاع les sécrétions تاع les enzymes تاع le mucus تاع السيبوم عندنا الارم عندنا le lait. هادو كامل هاد les sécrétions تكون مسؤولة عليهم le glande exocrine. هاد les sécrétions عندنا راهم خارج l'organisme soit à l'intérieur de l'organisme à l'extérieur à l'extérieur soit à l'extérieur de l'organisme soit عندنا في la cavité dessus derrière اما في l'extérieur تاع l'organisme يا اما في la cavité تاع l'organisme. اوكي ابخي هنا عندنا لي غلاند امفيبيان اللي هما ميكست اللي يكونوا الغدد المختلطه ما بين الغدد الاندوكرين والاكزوكرين. اوكي Voilà, كما قلت لكم ce sont des glandes endocrines plus l'exocrine, c'est mixte ما بين les deux. OK? Comme les glandes تاع les glandes hormonales تاع les hormones تاع les hormones sexuelles pardon ولا تاع les hormones ولا تاع les gamètes. OK? Et le pancréas هنا كيما الانسولين هنا عندنا كذلك عندنا دي glandes اللي يكونوا كاينين في البنكرياس في البنكرياس كيما الهرمون تاع الانسولين كيما الجلوكاغون كيما لي سوك. هنا راح تلقاوها كذلك في الفيديو تاع المصطلحات. لي سوك هما العصارات البنكرياسيه. عندنا لا فورم دي سيلول عندنا ان ابيثيليوم كيبوك عندنا كوبيك عندنا ان ابيثيليوم بافيمونتو وعندنا ابيثيليوم بريسماتيك. اوكي l'épithélium pavimenteux اللي يكون ابلاتي هنا نقدروا نقولوا ابيثيليوم ابلاتي ولا نقولوا ابيثيليوم بافيمونتو. اوكي هنا هاد الشرح لازم تكتبوه. عندنا هاد لا لامبازال وهادو لي سيلول ولكن يكونوا ابلاتي يكونوا هكا جايين في شكل مسطح بافيمونتو ولا ابلاتي. عندنا لا دوزيام تيب ولا لا دوزيام فورم دو سيلول هي لا فورم كوبيك ولا ليبيثيليوم كوبيك يكون على شكل مكعب يكونوا لي سيلول جايين في شكل مكعب على لا لامبازال متموضعين على لامبازال. هنا سييت نرسم لكم الشكل تكعيبي باش تخيلوا ولكن تقدروا تكتبوا ليبيثيليوم كوبيك وديروا لا فورم دي فوتو راح تلقاو هاد لا فورم كوبيك. Après عندنا la troisième forme des cellules ولا des épithéliums عندنا l'épithélium prismatique اللي هو يكون سيلندريك يا اما موشوري جاي من البريزم ولا سيلندريك اللي هو الاسطواني يكون جاي في هذا الشكل. يعني حاولت نرسم لكم الموشوري ولا الاسطواني حاولت يعني طبعا على لامبازال. ابخي عندنا لا فونكسيون دي زيبيثيليوم. هنا ليبيثيليوم عنده بزاف لي فونكسيون شاك تيب دو ديبيثيليوم عنده فونكسيون سبيسياليزي سبيسيال. عندنا لا بروتيكسيون دو ميليو اكستيريور. هنا عندنا ليبيثيليوم يحملنا لو ميليو اكستيريور هذاك الوسط الخارجي. عندنا الدور ثاني عنده في لابسوربسيون سورتو او نيفو انتستينال. هنا ابيثيليوم دور تاعو الامتصاص سورتو او نيفو انتستينال على مستوى المعي de l'intestin. عندنا les échanges entre le sang et l'air et le sang et les nutriments. هنا يدخل فيهم ثاني l'épithélium. OK عندنا la réception des messages ou des messages pardon avec S des messages sensoriels pour les cellules auditives et gustatives. هنا يستقبل الرسائل الحسيه اللي خاصه بالخلايا السمعيه ولا الخلايا نتاع المسؤوله عن التذوق. اوكي ابخي عندنا هاد لي دو ديغيير فونكسيون. عندنا في لو موفمون عنده دور في لو موفمون دو ستركتور دو سيرفاس بار لا بريزونس دي سيل فيبراتيل. هنا عندنا ليبيثيليوم هذا نقدروا نقولوا عنده دور في الحركه عن طريق واش عن طريق وجود لي سيل فيبراتيل عن طريق الاهداب المتحركه ولا الهزازه.
عنده دور في لا سيكريسيون بور لي زيبيثيليوم غلاندولير. حنا عندنا ليبيثيليوم غلاندولير كما قلنا في الوظيفه نتاعهم لا سيكريسيون. ونكونوا بهذا وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى يا رب يكون افدتكم ولو جزء قليل. ما تنساوش تبارطاجوا هذا الفيديو مع اصدقائكم وتخليوا لي جيم ولا تعليق يحفزني على تقديم المزيد. سلام.